شنو رايكم نعطيكم جوج ديال les versions د الكوكيز، وحده عادية وحده صحية، ونوريكم كيفاش كيجيو بجوج، وحده كتنسي في الاخرى، المذاق والشكل من اروع ما يكون. تبعوا معايا الطريقة والمقادير تلقاوهم مكتوبين بالتفاصيل تحت. غنبداو بالكوكيز العادي، الزبدة مع السكر الاسمر، وغادي نزيد لهم ال vanille ونخلطهم مزيان، وغندير لهم بيضة وغادي نخلطهم مزيان، وندير لهم الصودا والملحه والطحين، وفي الاخر غنزيد لهم شوية الكوكيز وشوية ال pistache ونخلط، وغندخلهم للفران على درجه حرارة 200 مده ما بين ربع ساعة حتى لثلث ساعة، وخليو اللوين ديالهم بحال هكا كيجيو دمار، واحد التعليكه واحد البنه ما نقولش لكم. دابا غادي نشوفوا la version اللي هي صحية. غادي ناخذ زويته بلديه وغادي نزيد ليها العسل واحد شوية ديال السكر الاسمر، وغادي نزيد البيض ونخلط. غادي نزيد ليهم المليحه وحتى هي الصودا ودقيق الخروب ودقيق القمح الكامل ونجمعهم. وفي الاخير ما تقولوش ليا الوليدات غيبغيو لكم الكوكيز بلا شوكولا كوكيز، ضروري شوية منه وشوية من ال pistache، وحتى هما طيبتهم بنفس الطريقة، جاو من اروع ما يكون. الفيديو الا عجبكم خليو ليه like ودعموه بتعليق او partage. بقاو على خير.